Salam alaikum. Suite à la demande d'un ensemble d'étudiants pour continuer les séances de révision que vous aurez intéressé avec Monsieur Jamouli, Inch'Allah, moi, pour faciliter la tâche, on va dire, Inch'Allah, un petit cours qui contient le fruit de tout ce que vous aurez, Inch'Allah, avec le DS. Donc, حيت نهضروا على la matière de GEMA, تنشوفها c'est un représente واحد l'aspect très important dans le monde industriel. دابا كلشي اللي بازي sur l'automatisme, surtout دابا في المغرب كاينه واحد ليفوليسيون surtout في هادشي de la construction دي voitures و les usines comme Altran, كلشي داكشي تيكون structuré. Ou parmi les choses qu'il faut maîtriser pour un ingénieur, هو هاد l'aspect ديال الجيما représente واحد l'aspect très important de le monde industriel. وهاد الجيما تنشوفوها في مثلا هو ريبريزونط واحد لاسبي مثلا لا سيكوريتي كيفاش بيتصرف هذيك الاشياء ولا وقع شي بروبليم. كاين واحد الغراف سي ديديي سولمون لا سيكوريتي، حيت لا سيكوريتي هي ديما تنبداو باي ولا حاجه هي اهم حاجه في بالنسبه لا سيكوريتي ديال ليتريما ودي ماشين هي اهم حاجه كيفو برون كونسيديراسيون. انسي بالنسبه قلنا كما تنقولوا لو غراف سيت عادي اللي كيفاش كومون سا سباس لي شوز لو غراف سيت دو فونكسيونمون نورمال دو برودكسيون هذاك لا ماشين. المهم باش بو برودوي لو برودوي فينال هذاك تسمى لو غراف سيت دو فونكسيونمون نورمال. كاين واحد لو غراف سيت اللي هادشي نهضروا بديت انا نهضر لكم دابا اون جينيرال بور تكون عندكم واحد ليدي كومون سا سباس لي شوز. دونك كما قلنا واحد غراف سيت دو كوموند هو كيجير تو، يجير لو غراف سيت دو سيكوريتي، يجير لو غراف سيت de fonctionnement normal, ainsi un autre graph c'était pour le test. حيت قبل ما نبداو واحد الفونكسيونمون ديالنا حيت نحددو ليجين ديالنا كان واحد الغراف سيت ديال لو تيست واش سا سباس بيان لي شوز باغ اكزومبل واحد الفيران واش نشوفو واش يقدر يخرج، واش يقدر يخرج يدخل ولا واحد الموتور نشوفو واش خدام ولا ما خدام. دونك ديما تكون واحد لو تيست، وهاد لو تيست سوا في دون مانيير اون نورد سويفو ان نورد او بيان ديزورمي نبدا نبداو بالحاجه اللي بغينا. وكاين واحد نوتخ غراف سيت هي الا وقع شي كا ديرجونس، حيت كما تنقولوا لا سيكوريتي سي ريبريزونط ليليمون تري امبورطون في هذا لو غراف سيت. الا وقع واحد لو كا ديرجونس كومون سا سباس لي سوج، واش نطفو تو لي ماشين ولا نخدموا بالمود دو مارش ديغرادي، شي حاجه تكون خدامه وشي حاجه ما تكون خدامه. دونك تو سا كيل فو برون اون كونسيديراسيون. و انسي كاين واحد لو غراف سيت تيتسمى غراف سيت دو بريباراسيون. دونك بحال مثلا قبل ما نبداو البرودكسيون ديالنا العادي تنبريبارو مثلا نبريبارو الفران ونبريبارو شي ليكيد فهمتي، اولا شي برودوي تحتاج شي حاجه ديما تكون واحد غراف سيت يسمى غراف سيت دو بريباراسيون. المهم انا قلت لكم هذه واحد ليدي جينيرال باش تفهموا مزيان لو رول تري امبورطون ديال هاد لو جيما. وباش بيان مزيان نفهموا هاد لي جيما، هاد لي جيما تنشوفوها ديما في كما تنقولوا تنشوفوها في الحياة اليومية ديالنا، مثلا في مؤسسات الدولة وجميع دوك المراحل اللي تيتكون منهم. دوك المراحل جميع كامل تيتكون من مؤسسة الدولة هي ريبريزونط لي جيما. باغ اكزومبل مثلا في فرنسا الهيئة الحاكم تيبدل غراف سي دو كوموند، الحكومة تطبق داكشي اللي تيطلب منها الحاكم. مثلا ريبريزونط لو غراف سي دو برودكسيون نورمال بحيث انا هذوك الحكومة. وثاني كما تنشوفوا لي غراف سي دو بوزوان دي كابتور نوسون دي شي حاجه بحال مثلا حنا كي تنقولوا بالنسبه للمغرب هذاك المقدم هو الكابتور يكابت لي زانفورماسيون بوغ سون ميتر. ديما تكون واحد الياخشي هادشي ديما خصك الحاجه باش تفهمها ديما تربطها بالحياه اليوميه ديالك باش يفاسيليتي لي طاش. حيت هادشي هادوك لي جون اللي داروا هاد لا سيونس وهادشي انطلاقا من التعاملات ديالهم وهادشي استطاعوا انهم يكبوا لنا هادشي. المهم كما قلنا كي الا كانت
ندخلوا البي دي اف اللي غادي ان شاء الله غادي تكون عندكم في الدرس. دونك كما قلنا لو جيما qui signifie le guide d'étude des modes de marche et d'arrêt est un guide pratique qui permet de sélectionner et de créer les différents états de marche et d'arrêt ainsi que la possibilité d'évolution de l'automatisme. كما قلنا هذا لو جيما غادي نشوفوا فيها المود دو مارش حيت يكون خدام عندنا المسائل خدامه مزيان كيفاش غادي باش نخدموا لو مارش هادي و كان دي ديفو سي تري امبورطون دو برون كونسيديراسيون داكشي علاش خلينا كما تنقولوا لا سيكوريتي ريبريزونت واحد لاسبي تري امبورطون. داكشي علاش ديما تنخلو ليها واحد الكرافسي ديالها خاص بها حيت لا سيكوريتي وكلشي حيت شنو هو الهدف ديالنا كتنتج 1000 برودوي وتيكون عندك 50 خدام ماتوا فهمتيني. ديما لا سيكوريتي ولا وقع لهم شي اون ديما لا سيكوريتي هي الاولى عسى نشوفوا واش نربحوا حيت لو بليز امبورطون ديالنا هو لا سيكوريتي دو ليتر هيومان سي با دو برودوير وما نسوقوش لا سيكوريتي. هادشي تنهضر فيها في نظام الشركات اللي تحترم القوانين. ما كاينش شي شركه الله يسامح ليهم le plus important pour eux de gagner de l'argent. Mais nous parlons dans un cadre très structuré. La sécurité représente un aspect très important pour garder la vie d'un être humain. Donc, ce sont juste des définitions. On va aller dans le fond des choses. Donc, كما قلنا بالنسبه للجيما غادي نهضروا عليها. هنا عندنا 3 اسبي تري امبورطون. عندنا ليطا دو فونكسيونمون اللي غادي فونكسيونمون العاديه اللي غادي نقسموها من اف 1 ل اف 2 وكل نيميرو ديزين واحد الحاجه اللي غادي نخدموا بها. وعندنا ليطا دو لاغي. المهم الا وقف هذه ماشي اغي ديال لا ماشي ديال كلشي هادشي كامل داخل في المود دو مارشي كعادي. وكاينه لاغي دو ديفايونس. الديفايونس هي اللي تنحاولوا ديما ايفيتيو. دونك نمشيو لهادي هي اللي غادي نقول لكم. هادي هي لا باز اللي غتلقاوها في الديسات كامل سو 3 من 4 خصكم تفهموها مزيان. داكشي غادي حنا غادي نمشيو ليها بلو دي ديتاي. دونك نبداو بالحاجه العاديه. دونك كما قلنا نديرو مثال باش بور فاسيليتي لا تاش بور بيان كومبروند دي شوز. نديرو واحد لوزين ريبريزونتي واحد لوزين تنتج لينا الشكلاط. دونك لا فونكسيون نورمال هي لو برودوي فينال كون فو ابوتيغ على فان سي برودوي دو لا شوكولا. دونك باش نبرودويو هاد الشكلاط ديالنا غادي نحتاجو لواحد لا فاز كما قلنا هنا اف 2 ريبريزون لا مارش دو بريباراسيون. حيت مثلا باش ننتجو الشكلاط مثلا خصنا نوجدو الفران. خص يكون مثلا واحد مثلا نقول واحد 100 دوغري فهمتيني. ديما خصك تبريباري لي كونديسيون افون دونطري دو لا فاز دو لا برودكسيون عاديه هكذاك مزيان. وعندنا لا مارش دو كلوتير. دابا حيت نساليو مثلا في الصباح انت نتجتي الشكلاط انت خدام طق دابا حيت توصل 6 د العشيه ماشي خصك تغسل هذوك البلايص فين كاين الشكلاط. حيت لا بقى داكشي غادي سوا غادي بوليي ومن النهار الجاي غادي تلقى مشكل ثاني. دونك كاين واحد مارش دو كلوتير هي تتسمح حتى تسالي الخدمه ديال خصك تغسل هذيك البلايص فين كان الشكلاط تغسلها هكذاك. هادشي نشرحوا قبل ما ندخلوا للديتاي هادي نشرحوا لي مود دو مارش كاملين. عندنا مارش دو فيريفيكاسيون دو لو ديزوردر دو مارش دو فيريفيكاسيون دو لا. دونك قبل ديما كما تنقولوا قبل ما ندخلوا لا برودكسيون نورمال خصنا نفيريفيو هذوك لا ماشين اللي نخدموا بهم. مثلا نفيريفيو لي فيان واش خدامين لي موتور واش خدامين واش تو لي شوز سون بيان في. ماشي تا نبداو لا برودكسيون ديالنا ونجيو نلقاو واحد الفيران ما خدام. دونك هذه هي الخدمه ديال هاد الجوج اف 4 و اف 5 تفيريفيو بلا واش خدام داكشي ديالك مزيان. دابا نديرو بحالا غنبداو لا ماشين. دونك عندنا لا غيدو لي تاينيسيان. دونك نقولوا نفترضوا ان الموتور كاين في بلاصتو لي فيغان كاين بلاصتو كلشي داكشي كاين مزيان بلاصتو. تيجي واحد نوريك واحد البوطون مارش ها هو يكون هنا. المهم هادشي بنشرح لكم بو فاسيليتي شنو يكون واحد البوطون مارش ها انت. حيت يكون هذاك لو بوطون مارش انت غتبدا لا برودكسيون نورمال ديالك عادي طن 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 طن. مثلا فان السيكل ها هو سالا دير اغيدومون دو فان السيكل. المهم ساليتي السيكل ديالك تنتج لنا الشكلاط انت اغيدومون دو فان السيكل تنتج لنا الشكلاط صافي. حيت تنتج لنا الشكلاط غادي نرجعو ثاني لي طاي انيسيال ديالنا عادي. ها انت كنتي تنتج هاهي اغيدو لي طاي انيسيال غادي تضغط على بوطون مارش
غتكون عندك برودكسيون نورمال 3 سيكل ديالك، ها هو لا غيدوموندي، ها هو 3 سيكل ديالك